غنديرو لي كالكول ديال لي مارش بوغ هاد غنديروه سور دو فيديو. الفيديو الاول غنديرو فيه لي كالكول ديال لا هوتور ديال لا مارش و لو نومبر دي مارش و الجيرون، والفيديو الماجي غنديرو فيه الركولمون. هذا نكالكوليو الركولمون و لي شابي اللي كاين هنايا اللي وريتكم لي شابي هذا و الركولمون. دابا غادي نشوفو دابا هذا لا بارتي الاولى. قالك اوبسيرفي لا بيرسبكتيف. هذا دونك هاد لا بيرسبكتيف هي اللي غنخدمو عليها. عندنا لا هوتور افرانشير 250 بليس لا دال هو لا هوتور افرانشير هي 275. لا هوتور افرانشير 275. عندنا الركولمون هنايا 420 وعندنا هنايا هاد لا بارتي هاد لا لونغور سي 370 سي لا لونغور ديال التخيمي ديال لي زيسكاليي. دونك عندنا هنايا قالك لو ركولمون دو ليسكاليي ا كالكولي نو بورا با عطينا الركولمون فيها 420. قالك خاصها تكون 420 ولا قل، ما تكونش كثر من 4 متر 20. و سميتو ليشابي دوفرا اتر سوبيريور او ايغال ا 2 متر ليشابي. بالنسبه لهذا اللي غادي نكالكولو في هاد ليشابي ها هو لا هوتور ديال ليشابي سوبيريور او ايغال ا 2 متر. هنايا غنشوفو ديتيرميناسيون دو نومبر دو مارش. دابا غنديرو لا ديتيرميناسيون دو نومبر دو مارش، يعني le nombre de hauteur de marche. Détermination de nombre de hauteur de marche. شحال من hauteur عندنا في utilisation de la bague représente هذه، يعني كنهضروا على هذه utilisation ديال هاد لا relation بلونديل هذه اللي درنا في الفيديو اللي فايت. دونك اش لا hauteur moyen خرجت لينا y compris هنايا 16,5 و 17,5. دونك غنخدمو ب 16,5 هي الاولى وغنخدمو ب 17,5 غنخدمو بهم جوج. دونك غادي نشوفو 16,5 هي الاولى. pour une hauteur à franchir de 275 هي هذه la hauteur à franchir 250 plus 25 هي 275 et une hauteur h de marche est égale à 16,5. 16,5 هي هذه اللي خدينا حيت قلنا غنخدمو بهذه هي الاولى عاد غنخدمو بهذه 16,5. دونك 16,5 et une hauteur 16,5 n est égale à 16,7. شدينا 275 qui divise 16,5. 275 قسمناها على 16,5 عطاتنا n est égal à le nombre de hauteur. Le nombre de hauteur de marche est égal à 16,7. Pour une hauteur à franchir, la même hauteur, 275. D'abord, on a la hauteur الثانية de 17,5. La hauteur الثانية de la marche, 17,5. هذه 17,5. Donc, pour une hauteur est égale à 17,5, donc la bague indique n est égal à 15,6. علاش شدينا 275 qui divise 17,5 قسمناها 275 قسمناها على 17,5 عطاتنا le nombre de hauteur est égal à 15,6. دابا غادي نشوفو لا بارتي الثانيه détermination de la hauteur. Détermination de la hauteur h des marches. Arrondis les chiffres supérieurs les valeurs de n trouvées précédemment. Donc on doit arrondir les chiffres. دابا n الاولى خرجوا لنا جوج طلع لي ريزولطا. n حيت خدمنا ب 16 الاولى خدمنا بلا هوتور الاولى عطانا النومبر الاول يتيقال 16,7. غادي ناروندير غادي يولي 17 لان نحيدو الفيرغول ناروندير غادي يولي 17. الا خدمنا ب 17,5 عطاتنا n يتيقال 15,6 غنارونديو لي شيفر غادي يولي 16. دونك هنايا غنخدمو بهم عاوتاني لا هوتور ا فرانشير 275 كي ديفيز ديك الاولى اللي ارونديناها ولات 17 كتعطينا هذه قسمناها على 17 عطاتنا لا هوتور ديال لا مارش ايتيغال 16,2. لا هوتور ا فرانشير عاوتاني كتبقى هي 275 كنقسموها على اللي خرجت لينا الثانيه هذه
15.6 اغوندينيها ولات 16 قسمناها على 16 عطاتنا 17 اش ثانيه ايتيغال 17.2 دونك خرجوا لينا جوج تاع لي هوتور لا هوتور الاولى ولا هوتور الثانيه دونك غادي في لي كالكول افيك لا فورمول 2h بلس جي ايتيغال 62 فالور موين لان 2h بلس جي كومبري انتر 60 و 64 كناخذوا لا فالور موين relation de Blondin donc كناخذوا لا هوتور الاولى هذه 2h 2 فوا هاد 16.2 بلس جي كتعطينا 62 دونك كتعطيني جي ايتيغال 29.6 كناخذوا عاوتاني لا هوتور الثانيه اللي خرجت ليا كنخدم بلا هوتور الثانيه 2 فوا 17.2 بلس جي كتعطيني 62 ايتيغال 62 كتعطيني جي ايتيغال 27.6 دونك هنا عندنا دو هوتور وعندنا دو جيرون دونك في ديك لي كالكول ديال لو ريكولمون اللي غنديرو في الفيديو الماجي هو اللي غادي يحدد ليا اش من حيت دابري داك لو ريكولمون اللي غنلقى هو اللي غادي يحدد ليا اش من اش غناخدو واش من جي غناخدو دابري هاد الجوج وحده فيهم غادي ناخدوها وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصل لكم الجديد.